ومساعدة الزميل الشيبي طبعا. كرة ضيعة، تدخل دفاع المنتخب السويسري زهير جلولة. ضيعها هنا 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 هنا، ما تخليش. تفضل زهير. ما شوف. يا بن طالب. حذاري حذاري من الكرة، حذاري من الكرة الأولى، حذاري من الكرة الأولى لصالح المنتخب السويسري، حذاري من الكرة في أول هجمة، في أول هجمة. خرج البالون، خرج البالون. في أول هجمة يا كمال. أول هجمة، أول هدف لسويسرا في أول هجمة. قلت لكم حذاري من هذه الهجمة لصالح المنتخب السويسري. عندي كارثة. موندي عندي وشيبي. أخطاء دفاعية كارثية بدائية، سموها كما شئتم. قلت لكم غلطة، حذاري من الأول لقطة لصالح سويسرا، في أول لقطة يسجلون أول. صحيح كمال، ولهذا دائما نقول لماذا لا نلعب في ثلاثة للوراء؟ لماذا لا نلعب ثلاثة للوراء؟ نفضل الاستحواذ. معليش معليش، مازال. انا ما نقولكش لماذا لم نلعبوا. شوف، jusqu'à présent انا نظن باللي خطا دفاعي من مندي. Donc تقول ثلاثة ولا ثلاثه، من مندي راهو في ثلاث مقابلات واحد على واحد ما يقدرش. ما يقدرش. شوف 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 التقله، شوف التقله، ما يقدرش. وشوف التغطيه، شوف. دائما من جهة بالغالي. ثاني، شوف شوف التغطيه. بس بعيني. دائما من جهة بالغالي. شوف. بس بعيني وبعيد بعيد بعيد، بس بعيني بعيد. ايت نوري كذلك marquage. لا لا لا، mais c'est toujours كمال خويا، احنا بالغالي والله غير نحييه على الاداء الهجومي، ولكن دفاعيا دائما من جهته. معلش، دفاعيا. بالغالي. بالغالي. خلينا ماندي. مؤمن هنا في الدور تاعو بالغالي لعب في التنشيط الهجومي، عنده normalement عنده التغطيه. هنا غلطه كبيره، خرج. دفاع كيما راه. رشيد، خرج الحارس، اغلق l'angle تاعو، علاش تخرج وتطيح؟ معليش. هنا. لا فاش ان شاء الله. دخلنا في. ان شاء الله ما ان شاء الله ما تاثروش في ال plan psychologique. ما تاثروش، لا لا ما تاثروش. ان شاء الله ما يتاثروش لانه بداو مليح كمان. ان شاء الله هذا الذي نتمناه يا مؤمن. 10 دقائق تلقى اول هدف. مشكلة مشكله. على كل. كاين واحد المثل يقول لك dominer c'est pas gagner خويا. Bien sûr. هذا بدينا الماتش. بدينا مليح. راه بدينا très très bien، ماشي مليح، بدينا très bien. بدينا مليح. Action à 10 minutes يدير لك اكسيون واحدة côté بالغالي، donc il était absent، la couverture تاع مندي. كل واحد لا توازن. يعطيك الصحه، نوليو déséquilibre من بعد. Tout à fait. كره طويله، حذاري بهجمات المنتخب السويسري، حذاري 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 والتوغل، حذاري التوغل، حذاري والتوغل، حذاري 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 والتوغل، حذاري، ربما فرصة. لا لا، تدخل دوكا زيدان. Défense. الكرة. راهم يلحقونا بسهولة الدفاع كمان. المرتدات حجي. Non، toujours. والرواق الايمن. دائما. فراغات طبعا ومساحات. كرة في وسط الميدان دائما لصالح العناصر السويسرية. Décalage تاع les excentrés تاعهم. يمررون الكرة بكل سهولة. حذاري حذاري حذاري. دائما الجهة اليمنى. حذاري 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 حذاري، وتدخل الدفاع وزاد الكرة لصالح المنتخب السويسري. يراوغ كما يريد وفي أي وقت يريد وفي أي منطقة يريد وفي أي مكان يريد، يعني حقيقة. هما فارغاس على بالي واش قلنا يحوس، حنا ال décalage تاعنا الايت نوري باش نحوسوا ال un contre un donc. بداية الشوط أقول كرة لمازا تعود لصالح المنتخب السويسري. العناصر الوطنية تضغط منذ البداية. الكرة، حذاري حذاري من هذا الهجوم المعاكس، حذاري من هذا الهجوم، التوزيعة، لكن تدخل الدفاع ممتاز رامي بن سبعيني. ابداع عن طريق راين تولي. حذاري حذاري حذاري، وتدخل بالغالي. حذاري من هذه الاخطاء، حذاري من هذه الاخطاء والهدف الثاني. حذاري من هذه الاخطاء والهدف الثاني. حذاري من هذه الاخطاء والهدف الثاني. حذاري حذاري ثم حذاري. بالغالي. اخطاء بدائيه، اخطاء. انت ما ترجعهاش تما. في الاسئلة ما تشوفش هذه الاخطاء. Coupe du monde يا الناس، خافوا ربي، mais c'est pas possible. والله ما ظلمنا، احنا تكلمنا باللي دفاعيا. سبحان الله العظيم. تكلمنا دفاعيا. يا سبحان الله العظيم، ميني ما يديرها. لا لا لا. تاع بن سبعيني، il y a une succession d'erreurs، بداها بن سبعيني وكملها بالغالي، و même la couverture ما تندارتش مليح. لا اسمع. نبيل بن طالب بعيد عن المباراة تاعو انا، او ما يقدرش ي récupérer un deuxième ballon. تفضلوا تفضلوا. Pas possible. دوك نشوفوا اللقطة كمال. كره عندنا عطيناها لهم، كره عندنا عطيناها لهم ولات خطيرة علينا. دوك تشوفها، شوف هاي كره عندنا هنا، كره عندنا عطيناها لهم. عيني اللي خطا قلنا. كره عندنا عطيناها لهم، زوج كرات. وراه بن طالب ما كاش. ما يقدر يدير والو. لا انا اسمع، احنا نعرفوا défenseur ي dégager ال ballon. Oui. ما ديش passe. درنا deux remises هنا. Relance 18 قاعد بيا. الحارس ما عنده ما يدير. اش يدير معاه؟ شي يدير الحارس بيت رايع. شوف يعني شوف، أنا رانا قد ما رانا نطولوا باللي قلنا باللي المدرب هذا n'a jamais été cohérent. انا نقولها بكل صراحه، c'est-à-dire il n'a pas été cohérent في التشكيلة تاعو. انت تشوف من المقابلة الاولى بنفس الدفاع خويا كمال، وغلطات بسبعيني. 9000. ما تنتقدش بيتكوفيتش، اش بيك؟ او احنا ماناش ننتقدوا فيه، رانا ولا لا. رانا نديروا في لا اش بيك؟ ما يقطعش الخيار تاعو مليحه. اسمع لي، في المستوى الله العظيم رانا نقولوا، رانا سنتين وحنا نقولوا ما راه مسكر التشكيله، ما راه كاين هوية لعب، ما سبحان الله العظيم. كمال. فهمت المعنى تاعي رشيد؟ فهمتك. فهمت واش حبيت توصل لك؟ حاليا كمال. انا على البنات. حذاري من هذا الهجوم المعاكس. راني دايرين زوج مليح. حذاري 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 حذاري. يا ممتاز بالغالي. ان شاء الله. الواحد يلعب بروحه. شوف une équipe stable وتلعب بطريقة منظمه، غلبونا كاع. oh là là، مزية. برافو لوكا. هذه اللي دخلنا ان شاء الله، هذه اللي دخلنا في الماتش ان شاء الله. يلا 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 يلا. عجبوا بينا. الله. jaune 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 jaune. عمر مدونا. Heureusement il a raté son tir. صح ال gardien. ربي هذا. الله يعطيك. هذه الكاو هذه على بالك. هذه تدخلها منك قاع كبير. on a des joueurs moyens. شوف واش دار، شوف واش دار مالك، شوف واش دار، شوف واش دار deuxième poteau حجي. Il a loupé son truc. Exactement. Ah oui, ça. Il a loupé sa. Bien sûr, sa reprise, باينة. Exactement. بصح ال gardien ثاني تعطيه. لا لا، ما قلناش العكس يا خويا. هذا هدف محقق. علاش ما نهضروش على la faute دارها حاج موسى؟ oui، هضرنا عليها. la naïveté تاعو هذه. هضرنا. زوج مدافعين في الرواق واحد. هذيك بالك كي تبدا مقابله ولا بصح انت راك خاسر 2-0 تدخل زوج. هذيك تكون رابح ديرها. نقولوا voilà. تكون رابح. لا كي نقولوا رابح كي تبدا مقابله، اسمها تبدا مقابله par exemple t'as pris l'initiative، بصح انت راك خاسر زوج 2-0 وتدخل زوج tu élimines un attaquant لو عندك وعاود دخلته. شوف دوكا، شوف كره لماندي. ما يكسروش راسه. طبعا الدقائق الاخيرة من امر المباراة. بصراحة لقد تقليص في النتيجة في هذا الوقت. c'est déception totale. انا شوف باللي كاين خطا توظيف ثاني تاع مازا، خطا في هذه المباراة. oui خطا. لا نحن قوة من قوتنا. بارك الله فيك. مازا راح خلاص première mi-temps اللي راح normal utilisé. ما دخلش. كره لشيبي، كره طويلة لحاج موسى. يلا حاج موسى، يلا حاج موسى يتقدم يراوغ، يلا حاج موسى، يلا يبحث عن التسديد، يلا يلا، ولكن بعيد الكره. اي اي اي. corner. الى الركنيه. الركنيه لصالح corner parce qu'il n'a pas été influent. لا سي عاود ولا. شحال ما ننساش كاع. لا il a gêné ال gardien. ويري خلق قبل لا بولبينا. بولبينا وداود. وضع التسلل على الحكم. ايه دار اكسيون مع ال gardien. لصالح دفاع المنتخب السويسري. هذا هو الحد تاعنا. كرة طويلة. كما جاءت لصالح دفاع المنتخب السويسري. الدقيقة الأخيرة مؤمنة. نعم كمال، لم يبقى من الوقت الكثير ولكن يجب على الأقل تسجيل هدف. إن شاء الله ما يزيدوش يسجلوا علينا برك. إن شاء الله. كمال اليوم تحدثنا كثير على لازم نبني على هذا التأهل مؤمن. مؤمن لازم نبني وصحح الأخطاء وهذه للأسف هذه كرة قدم. للأسف كمال هذه كرة قدم. هذه كرة قدم، لازم نكونوا واقعيين. ما تقدرش انت تلعب. قلنا في البلاطو في عديد المرات. الحمد لله. لا الحمد لله. احنا قلنا كمال الواقعية والموضوعيه. لا كنا واقعيين الحمد لله. في ابعد الحدود الحمد لله. بصح مؤمن الصراحة واحد يكون ثاني شوية صريح. كنا نشوفوا حاجة اللي خدمها المدرب هذا، يعرف l'équipe هذه، نشوفوا امور صحيح ايجابية خلينا نتاملوا même كي تخسر. كنا ماشي انا قلت لك الخيارات، قلت لك ان شاء الله هو اللي عنده الحق ماشي احنا. زيد لك حاجة واحدة اخرى، قلنا كانوا naïfs في le jeu تاعهم. ما كانش عندهم حراره، ما كانش عندهم الرغبة هذيك تاع شايبي اليوم. شايبي كارثه. اخطاء كثيره، اخطاء كثيره، سبحان الله. يا عزيزان، الهدفين اللي تلقيناهم جاو بعد تضييع الكره. انا لست ابرر، ولكن هذه الحقيقه، هذه هي الفرق اللي بيننا وبينهم. انت جاتك زوج، احنا اليوم خيارات خاطئه اللاعبين، انا نقولها بصراحه، خيارات المدرب كانت خاطئه. واحد يكون نتقبلوا الهزيمة بكره رياضية، ماشي عيب نتقبلوها. الاقوى هو اللي فاز. بارك الله. هذه بارك الله فيك يا رشيد، اخبار ال courage ديال هذا. الفريق السويسري كامل كانت عنده فعالية 100%. كان فعال، كان فعال 100%. Oui، كان فعال في هذه المباراه. وزيد استغلبوا علينا من جانب التنظيم. صحيح. الحاج استثمر في الاخطاء تاعنا الفردية والجماعيه. Voilà، parce que حجي des occasions de but، كان سيناريو احسن من هذا في كره القدم؟ لا يوجد، لا يوجد سيناريو مثل هذا. Bien sûr يسير لك المباراة هكذا وانت ردة الفعل تاعك متاخره، كل هذه التغييرات بالنسبة لي. هاي يلا وحده. يلا حاج موسى، يلا حاج موسى، يلا. هاي 11. وين؟ يا زيد. مومن، اسمح لي، شفت اللقطة تاع بولبينا؟ الكره. Oui، magnifique، magnifique. Une transversale تاع élimina كاع la défense. خرجوا وحده. Élimina كاع ال milieu. مانيش باش ندخل شوية بكري. Voilà علاش قلت لك. حاج موسى. لازم ديروا في ثقه، لازم دير في ثقه. بجملة من المدرب. مانيش نهضر على اللاعب وحده. بدون تنقيص كما قال لك عزيزان من العمل اللي راه يدير فيه. شوف مسيه. في خطا، في خطا بالفعل، خطا لصالح دفاع المنتخب الوطني. لا، كرة قدم احتكاك. الطريقة اللي دارت الكره. تكون حتى في l'engagement physique غلبونا. بارك الله فيك، قال لك على حاجة اللي لازم تكون عند اللاعب تاعك. احنا هذه انا فقدناها اليوم، ما شفناهاش. الله فيك. ما شفناهاش خو. شوف comment il crée le danger، شوف. شو ذاك ال contrôle. Les appels تاعو. هذا ما يلعبش، هذا ما يدخلش في la mi-temps. يلا يلا. يا ابراهيم، الى متى ننتظرك لاخر لمسه يا ابراهيم؟ استغفر الله. كادرت على بولبينا في la mi-temps. Oui. هذوك les schémas اللي كنا فيه بهذيك l'approche. كمال. نخرج شايبي، c'est le maillon faible تاعنا. ن remplacer عوار وندخل بولبينا. هذه هي. وزيد ابراهيم مازا كمال. ماذا ينقص ابراهيم؟ Il doit، كما كان يقولوا الحاج، muscle ton jeu، لازم ال muscle يلعبوا، يحط، يماركي، يسربي. كاينه حاجة ثانية واحدة اخرى. ما تقدرش تكون نجم وما تكونش حاسب. طريقه لعب. صح ولا لا؟ لا كمال، احنا عندنا طريقه لعب، est-ce que لعبنا بطريقة لعب؟ يا رحم والديك خويا. احنا لعبنا على حسب l'adversaire جاب لي ربي اليوم. ولا تدرناش حساب اللي احنا ثاني لازم نلعبوا. اليوم لعبنا على حساب بيتكوفيتش. هذه هي الحقيقه. صحيح. بدون تنقيص يعني، هذه الصراحه. برينا جانبه في هذه المباراة. Droite و ي défend. خيارات خاطئه كمان بكل صراحه. والله العظيم راه ي défend. لا، ذاك حجام normalement titulaire. انا زوج. Bien sûr، زوج 3 ساعات يا كي ما يجيش بالغالي ومداوي. اي منا، اي منا. يا وليك. اي منا، اي منا، اي منا. شبيه هذا؟ موسى. حاج موسى. لا صح. الله غالب. Concentré، ما تخليش concentré في الماتش. هكذا محرز يلعب حتى 40 سنه. وقيل حجي. انا ما عنده. إيه، هكذا هذا المرد. ما يضيعش كرات كثيره. يلعب حتى 40 سنة محرز. او الحراش. كاسكيطه الحراش حسين. الى جات يا، الى جات يا. على بالك جات حراشي. وين تروح تصيبون عزيزه؟ والله غير وين تروح يا اخوان؟ معليش. معليش. الكرات. معليش، هذه كرة. القدم هذه هي. ان شاء الله نتعلموا من الاخطاء يا سي كمال. كرات بداو كاع الكرات في السما. Ils sont plus athlétiques علينا. Exactement. احسن منك، احسن منك، ها قبلها. قبلها سي كمال. قويري بحر كاع الكرات. شكون؟ قويري كانه دخل باش دخل تسمى ما كي ما دخلش اساسي بالك ما ما قدمش الاضافه. ما قدمش اضافه، ما جابش اضافه. هو وحاج موسى à part بولبينا اللي راهو. اليوم بكل صراحه. ما وصلتوش كره حاجي لا. اليوم. لا، دوك ضيع كره سهله، دوك انا كره في رجلو دوك. شو رودريغاز. شوف transversale خرجوا واحد. والله غير مليمتريه، يا سبحان الله. السبعيني في tacle دائما ي réussir او لا. الكره اللي راهي نهاية نوري. هذا déception totale. دقيقة ونصف للحكم طبعا لنهاية الحلم المونديالي طبعا للمنتخب الوطني. Changer. الكره لحاج موسى طاولة، يبحث عن بولبينا. صح وليدي صح. معليش. En tous les cas الله يبارك، l'entrée تاعو. يا touche تاعك. كي هو يديرها. اي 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 اي. لا، ما كانش يديرها له. كلش ضدنا. هو كان كلش ضدنا في هذه المباراة. لا، ما كان يديرها، كان يمدها لل deuxième، ما يمدهالوش ليه. ماشي هو، يديروا له ليه la touche حسين؟ والله لا. هو مهاجم، يديروا له la touche ليه؟ على كل، المستقبل امامنا. لا، كيف كيف يا اخي. صح. كرة طويلة، كل كرة تضيع. deuxième ballon قدهم. بالفعل بالفعل، الهدف الثاني هبطنا المعنويات. هنا تحس الهدف الثاني قدعنا علينا. زيد الوقت كمال، خلينا مركز. صنعة هما ثاني كمال. بالفعل. عندهم صنعة، عندهم لاعبين يعني. السيناريو الارجنتين. لا مستوى، شاكا ما تعبش اليوم كاع، لعب كيما يحب. جيرة وزادوا ال troisième. دخلنا زوج. ما يزيدوش ال troisième. حذاري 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 من هذه الكرة، حذاري من هذه الكرة، حذاري من هذه الكرة، حذاري حذاري. يا زدها، يا سبحان الله، مزية زيدان. نوري واش كان يدير؟ باي يا يا. ديفونديش كاع، défend pas. ونهاية اللقاء، ونهاية اللقاء. هذه هي. ونهاية الحلم المونديالي، ما هي إلا كرة قدم. لا يعني. تقبلوها بكل حرية. كمال، كي يكون الخصم اقوى منك. صحيح. تقبلها بصح، ولكن تشوف المردود وتشوف الاداء والروح القتاليه، طريقه لعب، كاين des regrets، تقول انت كيفاش حنا كنا نقدروا بالك.